والله احنا هنبطل نتكلم على تحديثات بعد كده حرفيا باللي بيحصل ده. انا ليه بقول الكلام ده هتفهمه طبعا من خلال الفيديو دلوقتي. تعالى بس نتكلم دلوقتي عن التحديث اللي عمله اليوتيوب، او بمعنى اصح التحديث اللي هيبدا ان هو يتطبق خلال الفتره اللي جايه، والتحديث ده هيساعد بشكل كبير جدا في زياده ارباح منشئ المحتوى. تعالى نفهم مع بعض بس كده ايه التحديث ونشوف الدنيا فيها ايه. هنا بيقول لك نقدم لكم هدايا مقدمه من جولز، طريقه جديده لكسب المال من خلال يوتيوب. مرحبا ايها المبدعون، يسعدنا ان نشاركك المزيد حول الهدايا التي تدعمها جولز، وهي طريقه جديده لمشاهديك للتعبير عن انفسهم واظهار دعمهم والتواصل معك في خلال الوقت الفعلي اثناء البث المباشر الرأسي. يعني ايه الكلام ده؟ هنفهم مع بعض واحده واحده. بس تعالى بس ناخد فكره عن التحديث وهفهمك كل حاجه بشكل كويس. بيقول لك تفاصيل عن كيفيه عمل هذه الميزه وكيف يمكنك استخدامها ومساعدتك في كسب المال. ما هي المجوهرات والهدايا؟ المجوهرات هي عباره عن عنصر رقمي يمكن للمشاهدين شراؤه في حزم لارسال مجموعه متنوعه من الهدايا في البث المباشر العمودي للمبدعين المؤهلين. ايه هو البث المباشر العمودي؟ البث المباشر العمودي اللي هو البث المباشر اللي متصور بطريقه طوليه، يعني البث المباشر يبقى بشكل طولي ما يبقاش بشكل عرضي، لان التحديث ده مش هيبقى موجود على البث المباشر العرضي، هيبقى على البث المباشر اللي معمول بطريقه طوليه فقط لا غير. يعني مش هيبقى موجود على البث المباشر لو انا مصوره بشكل مستطيل، لا مش هيبقى موجود على البث المباشر في حاله لو انت مصوره بشكل مستطيل. الهدايا عباره عن رسوم متحركه جذابه يمكن للمشاهدين ارسالها في البث المباشر العمودي الخاص بك لاظهار تقديرهم في الوقت الفعلي، وتتيح المجوهرات المشاركه في الوقت الفعلي من خلال عمليات الشراء المجمعه، مما يزيل الحاجه الى شراء المزيد في كل مره يريد فيها المشاهدون التعبير عن انفسهم في اللحظه وارسال الهدايا. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بمعنى اصح المجوهرات دي او بمعنى اصح الهدايا دي انت تقدر انك تشتريها بشكل مجمع، او بمعنى اصح تشتري مجموعه منها، والمجموعه دي تفضل في الحساب بتاعك. انت دلوقتي مثلا داخل بتشاهد اي بث مباشر، داخل بتشاهد البث المباشر ده من حسابك اللي انت عامله او مثلا من قناتك او ايا من كان، تقدر ان انت تشتري مجموعه من المجوهرات دي، والمجوهرات دي تفضل على الحساب بتاعك، بحيث ان انت ما تضطرش كل شويه ان انت تشتري عشان تدعم بيها منشئ المحتوى. انت بتشتري مجموعه من الهدايا دي بتخليها عندك في الحساب بتاعك، وانت عايز بقى تدعم صاحب البث منهم بتقدر ان انت تدعم صاحب البث منهم. لو دخلت على بث مباشر تاني مش لازم ان انت تروح شاري تاني عشان تدعم صاحب البث، انت بتشتري مجموعه بتخليها في الحساب بتاعك، بعد كده بتقدر انك تدعم بيها اصحاب البثوث المباشره لحد المجموعه دي ما تبدا ان هي تخلص او تبدا ان هي تتشال من حسابك او تنتهي من الحساب بتاعك. كيف تساعدني الهدايا على الكسب؟ عندما يستخدم المشاهدون الجواهر لارسال الهدايا تحصل على الياقوت الذي يمثل ارباحك. يعني ارباحك بتبقى عن طريق حاجه اسمها الياقوت. واحد ياقوت يعني ب1 سنت، يعني الواحد ياقوت هيديك 1 سنت، لذا مقابل كل 100 ياقوت تتلقاها تحصل على $1. يعني مقدار ال100 ياقوتة ب$1. يعني اللي عايز يدعمك ب$1 هيدعمك ب100 ياقوتة. وطبعا الاشكال بتاعتها بتبقى هي الاشكال دي، بتبقى اشكال شبه كده بتقدر ان انت تدعم بيها صاحب البث المباشر، وهو ده البث المباشر العمودي اللي انا بقول لك عليه، اللي هو بيبقى متصور بطريقه طوليه مش بيبقى متصور بطريقه عرضيه. وطبعا ده ان دل فدل كده ان اليوتيوب حرفيا بيقلد التيك توك بحت، لان الموضوع ده موجود في التيك توك. فكده اليوتيوب اخد الميزه دي، او بمعنى اصح اخد الفكره دي من التيك توك نزلها عنده في اليوتيوب. طبعا برضو ده كله بغض النظر عن ان اليوتيوب في التحديثات اللي هو بيعملها حتى ولو بياخدها من منصات تانية فبتبقى حرفيا تحديثات محترمه، يعني بتبقى تحديثات ليها هيبه كده، لان التطبيق ده حرفيا انا ما بحترموش تماما، اللي هو تطبيق التيك توك ده. ما علينا من الموضوع ده. من المؤهل للحصول على المجوهرات؟ على مدار الأسابيع القليلة المقبلة سنطرح هذه الميزة على منشئ المحتوى المؤهلين في الولايات المتحدة والمشتركين في برنامج شركاء اليوتيوب والذين قبلوا وحدة العناصر الافتراضية في يوتيوب ستوديو. وهذا يعني أيضا أن المشاهدين في الولايات المتحدة فقط مؤهلين حاليا لشراء المجوهرات وإرسال الهدايا. يعني بمعنى أصح هو التحديث ده دلوقتي اتطبق، بس اتطبق فين؟ اتطبق في الولايات المتحدة. يعني احنا لسه هنا عندنا في الشرق الاوسط هيبدا ان هو يظهر خلال الايام اللي جايه. محدش يجي يقول لي انا مش متطبق عندي، لان هو كده كده لسه مش متطبق عندك، هو متطبق في الولايات المتحده، وهيبدا بعد كده ان هو يتطبق في الشرق الاوسط، ويبدا ان هو يظهر عندنا هنا في مصر. ودي طبعا حاجه معروفه ان اي تحديث بيحصل بيتطبق الاول على الدول الخارجيه، بعد كده احنا التحديث بيجي لنا اخر حاجه. ايه السبب؟
بره عننا من الموضوع ده حاليا، على الرغم من ان جميع المشاهدين سيتمكنون من رؤيه الهدايا المرسله اثناء البث المباشر. يعني اي مشاهد معاك في البث المباشر هيقدر ان هو يشوف الهدايا اللي دعمك بيها اي واحد من المشاهدين اللي موجودين في البث المباشر. لن يتمكن المشاهدون من شراء المجوهرات وارسال الهدايا الا في البث المباشر العمودي على تطبيق يوتيوب للجوال، ولكن يمكنك تلقي الهدايا اذا قمت بالبث المباشر عمودي مباشره على يوتيوب او باستخدام برامج بث تابعه لجهه خارجيه. يعني بمعنى اصح هو هنا باختصار شديد جدا بيقول لك ان المشاهدين مش هتقدروا ان هم يشتروا الهدايا دي الا من تطبيق اليوتيوب ذات نفسه، في حاله لو انت عامل بث مباشر عمودي مش بث مباشر عن طريق ان انت مصوره بالعرض. وهنا بيقول لك ان في ملاحظه بقى كده صغيره، بيقول لك ملاحظه للمبدعين: عند استخدام برامج بث تابعه لجهه خارجيه قد لا تتمكن دائما من رؤيه الهدايا المرسله. في بعض منشئين المحتوى لما بييجوا بيعملوا بث مباشر بيبقى مستخدم تطبيق خارجي بيطلع من خلاله بث مباشر، ساعتها هو هنا مش هيتمكن ان هو يشوف الهدايا اللي اتبعتت له. يعني ممكن تتبعت له هدايا وهو هيستقبلها عادي خالص، ولكن هو ممكن ان هو ما يقدرش ان هو يشوفها. بس بيقول لك ايه؟ بيقول لك لرؤيه الهدايا يمكنك مراقبه البث المباشر من تطبيق يوتيوب للجوال، لان ساعتها لو انت فاتح بث مباشر عن طريق تطبيق تاني انت ممكن ان انت تاخد مثلا الموبايل بتاعك او مثلا اي موبايل من الموبايلات اللي موجوده في البيت عندك، تقدر انك تشوف البث المباشر بتاعك انت من خلال تطبيق اليوتيوب. ساعتها هيظهر لك الهدايا اللي بيدعمك بيها المشاهد، او عرض الهدايا كرسائل نظام في موجز الدردشه من غرفه التحكم المباشر. وهنا بيقول لك سنبقيك على اطلاع دائم بخططنا لطرح هذه الخدمه في بلدان اخرى في المستقبل. اشترك في هذه التدوينه للحصول على تحديثات عند توسيع الخدمه. ما علينا من كل الكلام ده. هنا بيقول لك كيف تختلف الهدايا عن سوبر ستيكرز. يعني دي بتختلف ايه عن السوبر ستيكرز والسوبر شات والكلام ده؟ نظرا لان الهدايا المدعومه بالجواهر والتي يتم شرائها في حزم فان ارسالها يتطلب بضع نقرات فقط. يعني بمعنى اصح انت لو اشتريت مجموعه انت هتتمكن ان انت ترسل الهدايا دي بعده نقرات بسيطه خالص، مفيش اي مشكله تماما، مما يتيح للمشاهدين التفاعل بسهوله اكبر مع المحتوى في الوقت الفعلي. كما يتم عرض الهدايا على البث المباشر الرأسي حيث تظهر الملصقات الفائقه في الدردشه المباشره. وهي دي كانت تبقى كل حاجه بخصوص التحديث بتاع النهارده، او بمعنى اصح التحديث اللي احنا هنبدا ان احنا نشوفه الفتره اللي جايه. وطبعا الموضوع ما وقفش على هنا اطلاقا، لما يبدا التحديث يتطبق عندنا في الشرق الاوسط اكيد هنعمل فيديو تاني عشان نشوف التحديث ده اخباره ايه، وهنبدا ان احنا نعرف التحديث ده بيستخدم ازاي زي ما احنا متعودين عندنا هنا في القناه. الحلو اللي في الموضوع كله ان اخونا حسام عبد الله يصلح حاله ويوفقه يا رب كان قايل اصلا من اسبوعين عنده في القناه على قسم المنتدى عنده قريبا في اليوتيوب، وافتكروا كلامي ده طبعا بعد التحديث اللي اليوتيوب عمله، وهو تحديث الاهداف. ان انت بتحدد هدف اثناء البث المباشر او العرض الاول، وبتقدر ان انت تقول للمشاهدين على الهدف اللي انت حاطه بحيث ان هم برضه يدعموك بيه. فطبعا قال الكلام ده على المنتدى عنده، وبالفعل هو الكلام ما مرش عليه اسبوعين، يعني هو البوست ده من اسبوعين وحرفيا التحديث هيبدا ان هو يتطبق بالشكل ده. ورسالتي في اخر الفيديو طبعا لاخويا حسام عبد الله، احنا مش هنتكلم بعد كده صاحبي خالص على تحديثات او هنفتكس اي حاجه، لان هم تقريبا بيسمعونا يعني والله بجد. ده طبعا بغض النظر عن برضو مش عارف بصراحه اذكر الموضوع ده ولا ما اذكروش. ايام التحديث بتاع الدرع جيت انا طلعت عملت فيديو قلت والله بما انهم بداوا ان هم يصغروا الدرع بتاع اليوتيوب، فانا اعتقد ان خلال الفتره اللي جايه هيبدا ان الدرع يصغروه اكتر واكتر واكتر. وطبعا جت في اخويا حسام طبعا هو شايلها لي لغايه النهارده، فاخد الدرع اصغر اصلا مما هم صغروه. فاحنا كده حرفيا يا صاحبي خليني اقول لك بس ان احنا ما ينفعش ان احنا نتكلم عن تحديثات او نفتكس تحديثات في دماغنا، لان تقريبا هم بيسمعونا. لو عندك اي استفسار او عندك اي سؤال اكتبوا تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. سلام.